انا ما عندي ما ندير لك يا وليدي، نبداو نفلحوا ربي يرحمه. واحد شاك دير؟ شو هذا عمر؟ هاو جا. واش جابك عندي تا؟ يا ودي هاد السيد يا راجل. عمر اخويا. يا ودي اخرج، روح خطيني روح. لاباس يا اخي، ما بك والو. واش؟ راني في الحرث. الحاج ما تفهمناش، حنا نجيبوا الحرث الحاج. وين تجيبه؟ وين تديه؟ اعطوني التراكتور الحاج، تاعي أنا sinon نعطيكم لا زوين، لا ما نعطيكمش ما أنا. عندي ما نهضر معكم اخويا، الله يعيشك. الحاج عطينا السيد نديوها. ما نقلب لك لا علي قلب لي تراكتور. يا الحاج عطيناكم joueur تاع بالو، ما عطيناكش انا joueur تاع حرث، انا تجيبوا لي انا الحاج. شوف اما وليدي. صير امه في اللعبة هنا. اسمح لي وليدي، انتم راكم ضحية، راكم ضحية تاع تراكتور هذا. المصيبة راه قال لي نجيب تراكتور، دوك الطفل هذا هو اللي راهو victime. هذا عمر تقول لي قال لي ريقلها قال دوك لي ندبر انا راسي. مورينيو صاحبي، نديك البرصه نديك l'Europe، قلت روحي هنا. نفريها لك، اصبر اصبر باك، دوك نريقليها منا وندور لك. واش تريقلي؟ تقول ندخل لك في مخك تجيب لك الافكار هذوك اللي عندك، تشويش الداخل اللي عندك، التشويش لا عندك بارد في مخك، امخاخ الناس الكل عاقلين، لا عندك مخك مشبشب لا. يا تحوس دير لي مشاكل مع الفيفا الحاج دركو. شكون هذه الفيفا هذه؟ يا les grossistes تاع les joueurs تحوس تشربكها بيناتنا. انت تعرف الفيفا نتايا؟ شغل زعما راك واحد كبير ومعروف ومنا سارق خاطف، عطيت له سوارد قلت له روح جيب لي تراكتور نخدم على روحي الحرث، راح جاي لعندكم انتم ما نعرف كيفاه وكيفاه. عمر الله يستر. لا شوف ريقلها لنا الحاج. والله دبر راسك. ما عندي ما الريقل، ال réglage راهو عندك انت يا اخي، انت اللي راك. انا رينا. شوف اخويا الله يعيشك، انا يا راني خدام على روحي. ودرك انا دخلنا في l'affaire تاع ال business donnant donnant، درك انا نولي négocier هذا. صافي خطير عمر خلاص. هذا خلاص. واش يخدم هذا عمر؟ انا مول السوارد هذا راه جاي خضرة فوق عشاء. شي هو انتم تلعبوا، انا نقعد في البنك. تقعد هنا انت وتروح البنك، تقعد هنا في الحرث، دوك انا négocier معاهم.